لكم الجزء الثاني كرتونة الولاد بالشطة والليمون 6 أولاد. لو عايز في الجزء الجاي أفتح كيس بوزو باسمك اعمل لايك و5 اكسبلور واكتب لي اسمك في تعليق. نخش في الموضوع على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كيس يبقى باسم ياسين. نشوف ياسين كسب إيه. دي لعبة. ده سبينر. بس سبينر قد إيه؟ يا ابويا سبينر وفي بابل. طيب الكيس التاني يبقى باسم ابراهيم. الحاج ابراهيم العرجاني يا ظهر السيناوي. نشوف الحاج ابراهيم العرجاني كسب ايه. شنطة من شارع الهرم بس جامدة قوي. الحاج ابراهيم العرجاني. بس الشنطة دي كانت المفروض تبقى للبنات، يعني تحطي فيها الميك اب بتاعتك، الحاجات بتاعتك، البتاع اللي بتمشوا بيه ستبن دوت. ومعانا الكيس التالت هيبقى باسم حسن. هنشوف حسن كسب ايه. حسن كسب معدات ميك اب. والكيس دوت هيبقى باسم حسام. نشوف حسام كسب ايه. ايه ده؟ اوبا! الجراب بتاع الميه. الجراب ده يا اخواتي بتفتحه وتحط جواه التليفون وتنزل بيه الميه براحتك وتتصور بيه براحتك في الميه. والكيس اللي قبل الاخير متروس ما فيهوش حتى مجال انه يترج. الكيس ده لازم يبقى باسم خالد. الكيس ده باسم خالد. بص المنظر. خالد. ايه دي يا اخواتي؟ دي هتجمع دولت لغايه ما تكون بنت المره دي. ومعانا الكيس الاخير. الكيس ده باسم هشام. هشام يا هشام خدتك في الحمام. خدك باتمان. ماشي يا عم. لا الشرف ان اللي ياخدني باتمان. قال لك خدك عرشه بنام. مكوى والمصحف. طب دي بلاستيك يعني للعبه ولا حقيقيه؟ دقيقه واحده بس معلش يا اخواتي، انا هفصل الرينج لايت اجربها اشوفها بتسخن ولا لا. سخنت يالا. والله العظيم سخنت. دي مكوى حقيقيه. انا هعمل شعري. وانت بتعمل ايه؟ انت مالك باسمي؟ ايه؟ كرتونتين اللي اجيبهم بفلوسي. مالك مالي في البنك. مالك مين؟ طب اصبر. طيب لا انا مش عشان قلت باسم هشام. طب استنى اشغل الرينج لايت. ما تجيش معايا في الصيغه دي يا هشام. يا اخويا انا هاخدها. يا اخويا انا هاخدها. لا مفيش منه.